الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين سبحان الله سبحان والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين سبحان الله سبحان الله سبحان لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين سبحان الله سبحان الله سبحان ये प्रकार से जीवन ثم رددناه أسفل سافلين سبحان الله إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون سبحان الله سبحان الله فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين سبحان الله سبحان فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين سبحان الله صدق الله